السلام عليكم. يشهد ملعب عنابة أشغال كبيرة، خاصة وأنه الهدف من هذه الأشغال باش يرجعوه على les normes internationales، المقاييس الدولية، وخاصة الأرضية تاع الميدان اللي راهي تشهد تغيير كل الأرضية بما فيها النظام تاع تصريف المياه. إذن يعاودوا الأرضية تاع الملعب من الصفر، وهذا باش يرجعوه ب les normes internationales كيما ملعب براقي وملعب وهران من ناحية العشب. وكذلك أشغال أخرى كما نشاهد في المدرجات، شهد تغطية المدرجات يعني peinture plastique étanche لحماية المدرجات، حماية الخرسانة تاع المدرجات قبل الوضع نتاع الكراسي. وكذلك نشاهد بعض التهيئة الخارجية حول الملعب لتحسين les conditions نتاع l'accès، نتاع الولوج الى الملعب والخروج من الملعب، باش تكون حسب المقاييس نتاع السلامة. هنا نشاهد عملية تاع توسيع المداخل وكذلك توفير أماكن تاع السيارات وكذا، باش الملعب يكون مهيأ حسب تعليمات الفيفا. والسلام عليكم.